السلام عليكم. اذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس في الدرس ديال لي زوند ميكانيك بيريوديك وندوزو مباشره ليكزارسيس 6 اللي غندرسو فيه لوند سونور بيريوديك. Alors deux microphones M1 et M2 sont placés à proximité de l'axe perpendiculaire à la membrane de haut-parleur et passant par son centre haut. نشوفوا document 1 je محتاجو في هاد l'expérience لواحد لو haut-parleur. Alors le haut-parleur لو رول ديالو هنايا سي ان ايميتور، هو اللي غادي يعطينا هاد لوند سونور، وهاد لوند سونور غادي تكون سينوزويدال لان راه مرتبط مع واحد لو جينيراتور دو طونسيون سينوزويدال اي دون لا فريكونس ريغلابل، يعني نقدروا نبدلوا لا فريكونس. الوغ لي ميكروفون سون برونشي ا ان اوسيلوسكوب، يعني قلنا هاد لو هوت بارلور كيلعب الدور ديال ليميتور، هو اللي كيعطينا هاد لوند سونور. اور بالنسبه لي دو ميكروفون كيلعبوا الدور ديال لي ريسبتور، يعني هما اللي كياخذوا اللي كيكابطيو، يعني اللي كيستقبلوا هاد لوند سونور. اور لو ميكروفون ام 1 قريب من هاد لو هوت بارلور، يعني هو اللي غادي توصلوا هاد لوند سونور هو الاول، عاد غادي توصل لو ميكروفون الثاني. وباش ندرسو هاد لوند سونور كنستعملوا واحد لوسيلوسكوب، يعني لوسيلوسكوب كيحول لنا هاد لوند سونور لواحد لو سينيال، لواحد لا طونسيون الكتريك اللي كنشوفوها في ليكرون ديال هاد لوسيلوسكوب. او في هاد ليكرون كنشوفو دو كورب، واحد كيمثل لنا لوند كابتي باغ لو ميكروفون ام 1 والثاني كيمثل لنا لوند كابتي باغ لو ميكروفون ام 2، لان في هاد لوسيلوسكوب كنلقاو فيه دو زونطري ولا كنسميوهم دو فوا، يعني كنبرونشيو لونطري الاولى مع هاد الميكروفون الاول ولونطري الثانيه مع هاد الميكروفون الثاني. او بالنسبه لهاد لوسيلوسكوب فاش كنستعملوه في هاد الدروس ديال لي زوند راه كنحتاجو غالبا هاد لاكس اوريزونتال اللي كيمثل لاكس دو طون، يعني الا استعملنا هاد لاكس راه كنحتاجو لا سونسيبيليتي اوريزونتال نعرفوها، يعني كيكونوا عاطينها لنا لا سونسيبيليتي اوريزونتال ولا كنسميوها لو بالاياج، يعني كيعطينا كل ديفيزيون شحال كتمثل من سكوند ولا من ميلي سكوند. الوغ هنا عطاونا في هاد لي كونديسيون لا سيليريتي دو سون دون لير اي دو 340 متر بار سكوند، يعني عطاونا هنايا لا سيليريتي دو سون. مي بعض المرات كنحتاجو هاد ليكسبيريونس حنا باش نحددو هاد لا سيليريتي شحال، يعني كيكون عندنا هاد لا ديستونس، لان حنا اللي كنديرو هاد ليكسبيريونس كنعرفوا لا ديستونس اللي خديناها ما بين لي دو ميكروفون. ومن لوسيلوسكوب كنقدروا نحسبوا لا ديوري ولا لو روتار. الوغ الا كانت عندنا لا ديوري ولا ديستونس كنقدروا نحسبوا لا فيتيس. الوغ هنا في هاد التمرين عطاونا لا فيتيس، او حنا غنقلبوا على لي زوتر غروندور. Alors 1. Déterminer la période temporelle T, la fréquence F de l'onde sonore émise par le haut-parleur. Alors puisque هنا عندي هاد l'oscilloscope alors نقدروا نحسبوا la période T. Alors la période T هي هادي، إذا نشوفوا شحال من هنا لهنا، يعني entre les deux sommets، ولا نشوفوا هاد لا كورب، يعني هاد لا فورم اللي كتعاود، هاد الشكل هذا، هاد لو موتيف، شوفوا عاوتاني شحال من هنا لهنا. اذا نقدروا نعتمدوا اما على لا كورب الاول ولا لا كورب الثاني، راه بحال غادي تخرج لنا ميم بيريود، لان كنهضروا على ميم موند سونور. غير شنو الاختلاف اللي كاين، هاد الميكروفون الاول هو اللي غيكابطيها الاول وبالتالي غادي تسجل هنا هي الاولى، عاد غادي كابطي هاد الميكروفون الثاني، يعني غادي يكون واحد لو روتار. اما بالنسبه لا بيريود حسبناها فهاد بالنسبه لهاد لو سينيال ولا هذا راه بحال. او نشوفوا هنايا شحال كاين من ديفيزيون، غنحسبوا 1 2 3 4 5 ديفيزيون، وعطينا بان كل ديفيزيون كتمثل 1 ميلي سكوند، وبالتالي غادي يكون هاد لا بيريود سي 5 ميلي سكوند. وبالنسبه لا فريكونس سي لانفيرس دو لا بيريود. alors f est égal 1 divisé par t. alors c'est 1 divisé par 5 fois 10 à la puissance moins 3. ضروري هاد لا durée ولا هاد لا بيريود تكون بسكوند، يعني كنضربوها ل 10 على بويسونس موان 3. الوغ غادي نلقاو بان اف يعني لا فريكونس est égale 200 هرتز. 2. on déduire la période spatiale lambda de cette onde. alors باش نلقاو هاد لامدا لا لونغور دوند ولا لا بيريود سباسيال غادي نستعملوا لا فيتيس. الوغ لا فيتيس راه عطاوها لنا، حنا كنعرفوا بان لا فيتيس سي لا لونغور دوند ديفيزي باغ لا بيريود. الوغ الا بغينا لا لونغور دوند est égale V fois T. Alors V c'est 340 mètres par seconde. بالنسبة ل T c'est 5 millisecondes. Il y a 5 fois 10 à la puissance moins 3. إذا كنلقاو لامدا est égale 1,7 متر. كما تقدروا تستعملوا هاد لا غولاسيون هادي بويسك عندنا لا فريكونس وكنعرفوا بأن لا فيتيس هي لامدا فوا لا فريكونس، نجبدو من هنا لامدا هي لا فيتيس divisé par la fréquence وتعطينا même valeur. 3. Ces courbes sont obtenues pour une distance minimale
entre les deux microphones, à déterminer le retard temporel entre les deux microphones. بطبيعة الحال هاد لوند غادي توصل الميكروفون M1 هو الاول لانه هو اللي قريب على هاد الهوت بارلور، عاد غادي توصل الميكروفون M2 وبالتالي راه غادي دير واحد لو روتار. الوغ باش نحسبوا حنا هاد لو روتار غادي نعتمدوا على هاد لوسيلوسكوب، يعني هاد لو ديكالاج اونتر لي دو كورب هو اللي كيمثل لو روتار تومبوريل. الوغ هاد لو ديكالاج اما كنحسبوه من هاد لو سومي وهاد لو سومي يعني لي دو ماكسيموم، ولا كيبان هنايا مزيان ها هو لو ديكالاج اللي بيناتهم يعني دون ديفيزيون، وكل ديفيزيون كنعرفوها كتمثل 1 ملي سكوند، وبالتالي لو روتار غادي يكون سي 1 ملي سكوند. B on déduire la distance minimale séparant les deux microphones. Alors دابا باش نحسبوا هاد لا ديستونس دي عندنا حنايا لو روتار. الوغ لو روتار شنو كيمثل هنايا؟ هو لا دوري اللي استغرقاتها هاد لوند باش تقطع هاد لا ديستونس ما بين M1 و M2. الوغ لو روتار سي M1 M2 divisé par la vitesse. الوغ هاد M1 M2 هي دي، هي هاد لا ديستونس دي اللي كنقلبوا عليها. الوغ لا ديستونس دي est égal le retard fois la vitesse. Alors بالنسبه لو روتار لقيناه سي 1 ملي سكوند، سي 1 fois 10 à la puissance moins 3 secondes fois la vitesse هي 340 mètres par seconde. اذا غنلقاو لا ديستونس entre les deux microphones c'est de 0,34 mètres. Alors c'est pour quelle autre distance séparant les deux microphones obtiendrait-on le même oscillogramme. او فوقاش غادي نعاودو نلقاو ميم اوسيلوغرام، هذا كنسميوه اوسيلوغرام. فوقاش غادي نعاودو نلقاو بحالو، يعني شحال غادي تكون لا ديستونس ما بين لي دو ميكروفون باش يتسجل لنا نفس هاد لوسيلوغرام. حنا كنعرفوا بان لا بيريود هي لا دوري باش كتعاود ميم بيرتورباسيون، يعني مثلا هنايا الا داز 5 ملي سكوند راه غادي تعاود هاد نفس الشكل هذا. اذا الا دازت واحد لا بيريود يعني راه لوند راه قطعات واحد لا ديستونس دو لامدا، لان كل تي راه كتكون لوند قطعات واحد لا ديستونس دو لامدا. يعني الا زدنا هنايا واحد لا بيريود تي باش يتعاود نفس الشكل راه لا ديستونس غادي تكون هي هاد لا ديستونس هادي بلس لامدا. وميم شوز الا دازت واحد لا دوري دو تي غادي تعاود نفس لو موتيف، يعني غادي نلقاو ميم اوسيلوغرام. وفي هاد الحاله هاد لوند غادي تكون قطعات واحد لا ديستونس دي بلس دو لامدا، لان كل تي قلنا راه كتقطع فيه لوند واحد لا ديستونس دو لامدا، يعني دو تي غادي تكون دو لامدا، وبالتالي لا ديستونس في هاد الحاله غادي تكون هي دي بلس دو لامدا. وحنا غاديين يعني عاوتاني الا كانت 3 لامدا راه غادي تكون دي هاد لا ديستونس اللي قطعتها هاد لوند هي دي بلس 3 لامدا. يعني كل ما خدينا واحد لا ديستونس ما بين هاد لي دو ميكروفون اللي كتساوي هاد لا ديستونس دي بلس ان لامدا افيك ان ابارتيان ان اتوال، يعني واحد لو نومبر اونتيي ناتوريل نون نول، راه غادي نلقاو لو ميم اوسيلوغرام. Alors dès on rapproche M2 de M1 d'une distance égale à lambda sur 2، يعني هاد لا ديستونس ما بين M1 و M2 في هاد الحاله غادي تكون هي لامدا sur 2. تاني الا بدلنا لا ديستونس اونتر لو ميكروفون M1 M2 بطبيعه الحال حتى لو روتار غادي يتبدل. الا تبدل لو روتار يعني هاد لو ديكالاج اونتر لي دو كورب غادي يتبدل. تاني الا قدينا نحسبوا لو روتار في هاد الحاله غادي نعرفوا لو ديكالاج اونتر لي دو كورب، وبالتالي نقدروا نعاودوا نرسموا هاد لوسيلوغرام. انا نحسبوا دابا لو روتار. الو كنعرفوا بان لو روتار سي لا ديستونس M1 M2 divisé par la vitesse. هنايا لا ديستونس اونتر M1 M2 هي لامدا sur 2. بالنسبه لا فيتيس كنعرفوها هي لامدا divisé par la période. كيبقى لنا لو روتار سي لا بيريود divisé par 2. لا بيريود لقيناها هي 5 ملي سكوند. alors لو روتار ما بيناتهم غادي يكون سي 2,5 ملي سكوند. لا كنعرفوا بان كل 1 ملي سكوند ولا كل ديفيزيون كتمثل 1 ملي سكوند، يعني 2,5 ملي سكوند راه كتمثل 2,5 ديفيزيون. يعني فاش غادي نبغيو نعاودو نرسمو لوسيلوغرام غيكون لو ديكالاج اونتر لا كورب الاول والثاني سي دو 2,5 ديفيزيون. ولا نقدروا نستنتجوها مباشره بلا ما نديرو هاد الحساب، يعني لا لوند قطعت واحد لا ديستونس دو لامدا سور 2 راه لا دوري اللي كتحتاج هي تي سور 2، يعني لو روتار سي دو تي سور 2. اذا دابا عرفنا شحال لو روتار، يعني عرفنا لو ديكالاج اللي غادي يكون ما بين لي دو كورب، وبالتالي نقدروا نعاودو نرسمو هاد لوسيلوغرام.
غادي نرسمو هنا باش يبان لكم مزيان. يعني لا كورب الاول غادي نخليوه نفسه، ما غاديش يتبدل لان الميكروفون ام ما بدلناش، خليناه بلاصتو. او الميكروفون ام 2 هو اللي بدلنا له البلاصه ديالو، بالتالي غادي نعاودو نرسمو هاد لا كورب الثاني. اذا غيكون لو ديكالاج بيناتهم هو 2.5 ديفيزيون، وبالتالي غادي يعطينا لوسيلوغرام غنلقاوه بحال هاد الشكل هذا. اذا كنقول بان هاد لي دو كورب اون اوبوزيسيون دو فاز، يعني فاش كيكون واحد وصل لا فالور ماكسيمال ديالو الاخر كيكون في لا فالور مينيمال والعكس. نعاودو نخدموا هاد التمرين فهموه مزيان، راه مهم بزاف. يعني الا فهمتوه دابا ما غاديش تعاودوا تلقاو مشكل في هذا النوع ديال التمارين. يعني كما كان لوسيلوغرام اللي غادي يعطيوكم راه كنخدموا بنفس الطريقه.